السلام عليكم البنات، كي درتو؟ كي بقيتو شوية؟ كي درتو مع صحيحه؟ كي بقيتو مزيان؟ جمعه مباركة برزق وبتيسير وبالصحه والسلامة وبالهنا وراحة البال يا ربي، باش كتمناو ان شاء الله وتشوفوا وليداتكم كيف كتبغيو يا ربي، الله يعاونكم عليهم. اليوم جيت وجبت معايا la glace ديال الدار زوين ونديرو ان شاء الله، تبعوا معايا الخطوات وما يكون غير خاطركم. المهم بعدا كنديروا الحاجة في الدار كنعرفوا حتى شنو كنعطيو لوليداتنا ياكلوا. مع هاد الحرارة والصيف راكم عارفينهم ما كيساليوش هما من les glaces، خصهم السقاطه وخصهم les glaces. دابا ان شاء الله نتبعوا هاد الوصفة ونتمنى من الله تنال الاعجاب ديالكم. بسم الله على بركة الله نبداو. كنقبضوا اوريو ولا نتوما النوع ديال الكاطو اللي كتفضلوا ولا اللي كيبغيو وليداتكم كديروه. انا خديت اوريو كنديروا له هكا، ها نتوما كنبقاو على هذا الشكل حتى تنساليو الكمية كاملة اللي عندنا، وديك الساعة ندوزو للمرحلة الثانية. ها نتوما كيف كتشوفوا كندقدقوه مزيان، خصو يتفرتت مزيان من الداخل. كنقبضو كنقطعوه من هنا، كنحلوه من هنا على هذا الشكل، كنقبضوه كنديروه في شي كاس. انا خديت هاد الكيسان حيت غادي يدخل المجمد، كيسان الدجاج كيطرطقوا. كنقبضو كناخدو كريمة سائله اللي متوفرة، انا خديت هاد الماركة هادي، تنديروها هكا. كناخدو هاد العويدات كنديروهم من هنا باش ندخلوهم لل congélateur يجمدوا. واللي ما عندوش هاد الكريمة السائلة متوفرة في الدار يمكن له يدير حتى الحليب، ماشي ضروري، على حسب الرغبة. ها نتوما كي شفتوا بعد ما سالينا درناهم، درنا ديك الكريمة كاملة السائلة. انا هي اللي عندي، اللي ما عندوش ماشي ضروري عادي يشريها، يدير حتى الحليب. غنديرهم ندخلهم دابا في المجمد تيجمدوا، وغادي ندوزو للمرحلة الثالثة ان شاء الله. سلام البنات، نكملوا دابا المرحلة الثالثة والاخرى. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا ذوبت الشكلاط، غادي نزيدو عليه كاوكاو محمر ومهرمش. كيف كتشوفوا ها هو la glace ديالنا جمد، نحلوه ها هو راه كيتحيد بسهولة. غنغطسوه هكا مزيان. déjà مع la glace راه جامد، راه في البلاصة كيبس عليه الشكلاط. وها نتوما كي كتشوفوا كي كيجي، وذوقوه وجربوا، ما غادي تخسروا والو الا جربتوه، وزوين واقتصادي وكنعرفوا شنو اصلا تنعطيو لوليداتنا. قولوه بالصحة والراحة، ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من les j'aime و les likes وديروا لي abonner. شكرا لكم بزاف بزاف، كنتمنى من الله يكونوا هاد الوصفات اللي كندير كينالوا الاعجاب ديالكم. سلامه.